السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله هنبدأ chapter 4 Stoichiometry. Stoichiometry هو chapter مقسومة على two parts. First part هو year 9 second part هو year 10 only. بالنسبة طبعا first part فهو على year 9 و year 10 لأن هو year 10 بياخدوا ال extended و في الشابتر ده احنا هنحتاج calculator وهنحتاج ال periodic table يكون قدامنا. periodic table هو موجود في أول page هنا اهو لو حضراتكم عايزين تطبعه. طبعا النوتس هتكون موجودة على جروب التليجرام، هتلاقوا اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. بداية هو يعني ايه أصلا stoichiometry؟ stoichiometry هو the ratio of the reactants and products in a balanced symbolic equation. اوكي، يبقى أنا في stoichiometry بشتغل calculations. تمام، بعين ال ratio between the reactants and products. طب أنا بستفاد إيه من stoichiometry؟ وأنا ليه أصلا بتعلم stoichiometry؟ لما حضرتك ككيمست شغال في لاب عايز تسynthesize أو manufacture a certain drug، عندك reactant A و reactant B وعايز تطلع product C، هل هتحط بالشوال كده من reactant A على reactant B وخلاص؟ أكيد لأ، هتحط certain amounts of reactant A و certain amounts of reactant B عشان يطلع لك certain amounts of reactant C, product C. sorry. Okay. stoichiometry هو اللي بيعرفني الريشيو اللي أنا هستخدمها between A and B and C علشان أوصل للبرودكت بتاعي يكون بيور وبالأماونت اللي أنا. الحاجات اللي هنتعلمها في الشابتر ده أو في البارت ده من الستويكيومتري، أول حاجة هي الكيميكال فورميولا. ما ينفعش أبدأ في الستويكيومتري من غير ما بعرف إزاي أكتب كيميكال كومباوند. أوكي. يعني إيه أصلا chemical formula؟ chemical formula هي عبارة عن set of chemical symbols to present a chemical substance. أنا عندي substance زي ال KBr، تمام، اللي هو البوتاسيوم بروميد. البوتاسيوم بروميد ده الاسم بتاعه، ده النيم بتاع الكومباوند. اوكي، as a word بوتاسيوم بروميد، لكن السيمبل بتاعه عبارة عن ايه؟ KBr، لأن أكيد مش في كل equation هكتبها هكتب بوتاسيوم بروميد، it's too long. اوكي، فانا هكتب الايه الكيميكال سيمبلز عشان اسهل على نفسي. الكربون دايوكسيد نفس الفكره بالظبط، CO2. طيب ازاي بكتب كيميكال فورميولا؟ اول حاجه انا بيكون عندي الكومباوند نيم. اوكي، احنا اتكلمنا على ده خلاص. بيكون عندي الكومباوند نيم. خلينا ناخد simple compound زي الكربون، او بلاش الكربون دايوكسيد دلوقتي، خلينا ناخد الصوديوم كلورايد. ده كده ايه النيم بتاع الكومباوند بتاعي. اول حاجه هعملها ان انا هكتب السيمبل بتاع الصوديوم Na، كلورين Cl. اوكي، انا عارف ان الكلورين داياتوميك كومباوند والحاجات دي كلها، بس الكلورين بيبقى داياتوميك لو هو في covalent compound او gaseous state، لكن انا هنا عايز اعمل ionic compound من metal و non metal. اوكي، فانا مش هكتبه diatomic form. right. انا هكتب صوديوم وكلورين، وبعدين بعد كده هكتب ايه الفالنسي. صوديوم has a valency of 1، chlorine has a valency of 1. وبعدين هعمل scissors way، بمعنى ان انا هروح الصوديوم هياخد الفالنسي بتاع الكلورين والكلورين هياخد الفالنسي بتاع الصوديوم، وفي الاخر هيبقى الكومباوند بتاعي بيتكتب بالطريقه NaCl. ده معناه ايه؟ معناه ان الصوديوم كلورايد is composed of one sodium atom connected or bonded to one chlorine atom. Okay. طيب another example، لما اجي اتكلم على حاجة زي الكالسيوم بروميد، بس هو ايه البروميد؟ ايه الاي دي اي اللي محطوطة في اسم النون ميتال دي؟ هنتكلم عليها دلوقتي. خلينا بس نمشي one by one. right. الكالسيوم بروميد همشي معاه بنفس الطريقة بالظبط، الكالسيوم Ca، البرومين Br برضو هو داياتوميك، بس أنا هنا عامل ionic compound فأنا هكتبه كBr بس. الكالسيوم has a valency of 2، نرجع للperiodic table. البرومين has a valency of 1، scissors way. الكومباوند بتاعي هيكون Ca.
لأن أنا عندي 1 كالسيوم Br2 لأن البرومين أخد الفالنسي بتاع الإيه؟ الكالسيوم. أوكي، يبقى دي أول رول عندنا. تاني حاجة عايزين نتكلم عليها هي الأسيدز والألكاليز. الأسيدز والألكاليز دول مميزين جدا. طيب ليه هم مميزين؟ لأن فيهم حاجة كونستنت، يعني حاجة أول ما أشوفها أقول ده أسيد وده ألكالي. الأسيدز always start with hydrogen. Alkalis always end with hydroxyl group اللي هي ال OH. right. بمعنى أنا لو عايز أكتب nitric acid H لأنه acid NO3. nitric دي اللي هي النيتريت جروب اتكلمنا عليها في الاتوميك جروبس او الراديكالز في ال previous videos، في الفيديو بتاع الاتومز elements and compounds. تقدروا ترجعوا. السلفوريك acid نفس الفكرة، هو acid فأنا هبدأ بهيدروجين 2SO4. طب ده جه منين؟ نروح للوايد. السلفوريك acid عبارة عن سلفيت جروب مع هيدروجين. اوكي، طيب بنفس الطريقة بالظبط اللي احنا لسه متعلمينها. الهيدروجين السيمبول بتاعه H، السلفيت جروب عبارة عن SO4. اوكي، هي المفروض عليها 2 ماينس لأن هي راديكال. الفالنسي بتاع الهيدروجين عبارة عن 1، الفالنسي بتاع السلفيت جروب عبارة عن 2. scissors way. هيبقى الكومباوند بتاعي ازاي؟ H2 لأنه أخد الفالنسي بتاع السلفيت SO4. المفروض ان هي في عليها all 1 بس احنا بنكتبش ال 1. اوكي، زي بالظبط في الصوديوم كلورايد مكتبناش 1 عند الصوديوم ولا 1 عند الكلورين. اوكي، طيب another example. phosphoric acid. phosphoric acid عبارة عن هيدروجين. عرفت منين؟ لأنه أسيد مع فوسفات جروب. الفوسفات جروب بتاعتي دي عندها valency of 3. بس خلينا نبدأ بالسيمبلز. هذا الهيدروجين وهذا ال PO4 3 minus الفالنسي بتاع الفوسفورس 3 والفالنسي بتاع الهيدروجين 1. والاتوميك جروبس لازم تتحفظ كويس جدا. هتلاقوا الاكزامبلز بتاعتها هنتكلم عنها كمان في الستويكيومتري تشابتر، هنتكلم عنها بالتفصيل، هناخد الاكزامبلز بتاعتهم كلهم وهنعرف الفرق مثلا ما بين النيتريت والنيترايت جروب والحاجات دي كلها هنعرفها في التشابتر ده ان شاء الله. scissors way. يبقى الكومباوند بتاعي هيكون H3PO4. اوكي، طيب خلينا بعد كده ناخد example على الالكالي. الالكالي هي عبارة عن basic substance. طبعا احنا هنتكلم عن الأسيدك والالكالاين substances later on في الأسيد and bases chapter. بس خلينا بس نبقى عارفين إن الالكالي هي basic substance. okay. دايما بيكون فيها hydroxide group. right. طيب خلينا ناخد example. say مثلا الصوديوم hydroxide. same rules. add الصوديوم add الهيدروكسيد valency of 1. hydroxide الفالنسي بتاعها of 1. scissors way. يبقى عندي symbol NaOH. okay. طيب calcium hydroxide valency of 2 for calcium, valency of 1 for hydroxide. scissors way, and we have CaOH all 2. يعني ايه بقى ال all 2 دي؟ معناها ان احنا اتفقنا في الديفينيشن بتاع الراديكالز ان هي group of atoms ionically bonded together act as a whole atom او act as a one atom in chemical reactions. اوكي، فهي نفس الفكرة بالظبط. هنا انا بعامل الهيدروكسيد جروب على انها one atom. right.
فال 2 دي معناها ان انا عندي 2 hydroxide groups، معناها ان انا عندي 2 hydrogens and 2 oxygens، فانا بعمل distribution لل 2 دي على ال components اللي جوه. اوكي، عشان هنحتاج ده في ال balancing equations. اوكي، وهناخده with example. دي كانت الالكاليز، calcium hydroxide، الالومنيوم hydroxide، الالومنيوم hydroxide Al OH، aluminium valency of 3, hydroxide valency of 1, scissors way Al OH 3. اوكي، بعد كده عندنا rules for naming. ازاي بقول على ده aluminium hydroxide؟ يعني ليه ما قلتش hydroxide aluminium؟ اوكي، وليه قلت على ده وليه قلت مثلا على الكومباوند التاني اللي هو ده الكالسيوم بروميد ليه ما قلتش كالسيوم برومين؟ دي كلها rules for naming compounds. هنعرف اول حاجه لو انا عندي ionic compound. ionic compound made of a metal and a non-metal. هذكر مين الأول أو هقول مين الأول؟ هقول الميتال الأول. يبقى الميتال should be mentioned first. okay. in non-metal it must end with IDE. بمعنى لو أنا عندي كلورين هيتحول يبقى كلورايد. اوكي، لو عندي برومين هيبقى بروميد. اوكي، الأكسجين يبقى أوكسايد. اوكي، example sodium chloride، ال NaCl. طيب لو أنا عندي two non-metals، لو ال non-metals دول فيهم هيدروجين يبقى الهيدروجين must always come first. زي مثلا الهيدروجين سلفايد. الهيدروجين سلفايد ده عبارة عن إيه؟ عبارة عن هيدروجين bonded to sulfur. Sulfur is group 6 so it has a valency of 2. Hydrogen has a valency of 1. Scissors away. يبقى الكومباوند بتاعي الفورميولا بتاعته H2S. I mentioned the hydrogen first and I write the hydrogen first. The nonmetal ends with IDE, hydrogen sulfide. لو عندي two nonmetals ما فيهمش hydrogen. The element in the lower group comes first. ده في حال ان هما are in different groups. بمعنى لو انا عندي carbon واكسجين. carbon والاكسجين دول both of them are nonmetals بس carbon group 4 الاكسجين group 6. Okay, which one comes first? Carbon. Carbon comes first. Okay, هيتكتب ازاي؟ هيبقى عندي الكربون valency of 4 oxygen valency of 2. ما ينفعش اكتب الكومباوند بتاعي بالطريقة دي، ما ينفعش اكتب 4 و 2، لازم اعمل simplification. فانا هيبقى عندي هنا 2 وهنا 1 واعمل scissors way فيبقى الكومباوند بتاعي CO2. اوكي، 2 هتروح للاكسجين و1 للكربون. مهم قوي ان انا اعمل simplification. لو انا عندي just let me clear all that. لو انا عندي two nonmetals other than hydrogen بس both of them are in the same group، هعمل ايه؟ هاخد ال lower one comes first، يعني ال element in the lower period comes first. زي مثلا السلفر والاكسجين. لو رجعت لي ال periodic table هتلاقي ان السلفر اهو هو ده، وهتلاقي ان الاكسجين في نفس الجروب، بس السلفر في السكند بيريد لكن الاكسجين في الفيرست بيريد. فانا هكتب مين الاول؟ السلفر. اوكي، هيبقى ازاي؟ SO3. اوكي، طب انا عرفت منين هو SO3؟ لان ده ترايوكسيد. اوكي، السلفر عنده many valencies ودي حاجة مش هنتكلم عليها كتير، بس نبقى عارفين ان هو قال لي ترايوكسيد، فده تراي معناها 3، فأنا عندي 3 oxygen atoms and they will bond to 1 sulfur، فيبقى الفورميولا بتاعتي SO3. اوكي، طيب لو قال لي سلفر دايوكسيد هيبقى SO2، وموجود السلفر دايوكسيد وموجود السلفر ترايوكسيد، فأنا عرفت منين ده داي أو ده تراي أو في 2 أو في 3 من ال name of the compound. ده في تراي 3 oxygen، ده في داي يبقى 2 oxygens، يبقى ده سلفر ترايوكسيد، ده سلفر داي اوكسيد.
اوكي، هنتكلم بعد كده عن ال compound ions أو ال atomic groups أو ال radicals. All of them are the same thing. The definition: a group of different atoms chemically bonded together carrying a positive or negative charge and behave as one atom during chemical reactions. تمام. هناخد بقى شوية examples، ودي محتاجين فيها الوايت بورد علشان نتكلم فيها شوية. أول حاجة الأمونيوم جروب، وخلي بالك إن أنا بتكلم عن أمونيوم جروب وليس الأمونيا. There's a difference between ammonium group and ammonia. Right? Ammonia is a gas. NH3. It's a compound, covalent compound, made of one nitrogen atom covalently bonded to 3 hydrogen atoms. Alright? Ammonium group is a radical. It's an atomic group. Okay? Formed of one nitrogen atom bonded to 4 hydrogen atoms, and it carries a charge, positive charge. Okay? يبقى ده كده الأمونيوم جروب، ودي الأمونيا. Alright؟ بعد كده عندنا النيتريك، وبالمناسبة ده the only atomic group that carries a positive charge. الباقي كله هيبقى carrying a negative charge. Okay? with different valencies بقى، ممكن يبقى 2 negative charge، ممكن يبقى 3 negative charge، ممكن تبقى a single negative charge زي ما هنشوف دلوقتي. عندنا كمان النيتريت والنيترايت. خليني بس اكتبهم بعيد عن الامونيا علشان محدش يتلخبط ويفكرهم تبع الامونيا. النيتريت والنيترايت، ايه الفرق؟ الاتنين made of nitrogen and oxygen. Okay, one of them is NO3, the other one is NO2. Okay, both of them carry a single negative charge. تمام. طيب هو ازاي ده فيه 3 oxygen atoms وده فيه 2 oxygen atoms والاتنين بيكاروا نفس النيجاتيف تشارج؟ الشرح بتاع النقطة دي هو مش عليك، بس يعني ببساطة ال arrangement of atoms in the molecule is different. ال angle between the atoms is different. ال valency بتاع النيتروجين، النيتروجين ليه أكتر من valency، بس ده مش عليك. يعني انت اللي عليك الفالنسي العادي خالص بتاع النيتروجين اللي بتحسبه من ال periodic table، ده عادي جدا، لكن يعني it's too advanced for the O level. اوكي، فنبقى عارفين، مهم جدا نبقى عارفين ان النيترate with ATE has 3 oxygen atoms. The one with the nitrite has 2 oxygen atoms. وده مكمل معانا بقى، مكمل معانا ازاي؟ السلفيت والسلفايت نفس الفكرة. السلفيت the one with ATE has more oxygen than the one with ITE. سلفايت. اوكي، ونخلي بالنا ان ده سلفايت وليس سلفايد. It ends with ITE not IDE. Sulfate is SO4 اهو 2 negative. اوكي، Sulfite is SO3 برضه 2 negative، نفس الفالنسي بالظبط، نفس كل حاجة. اوكي، فده SO4 وده SO3. اوكي، طيب في عندنا السلفايد ده سلفر عادي جدا، هنكتبه هناك بعيد شوية. السلفايد ده نون ميتال عادي جدا، اللي هو السلفر العادي خالص، زي ما اقول مثلا الصوديوم سلفايد. تمام، اللي هو ال Na2S. Na2S ده صوديوم سلفايد عادي جدا. الهيدروجين سلفايد H2S نفس الفكرة، سلفر valency of 2 صوديوم valency of 1 scissors way Na2S، نفس الرول بالظبط عادي جدا. اوكي، يبقى احنا كده اخدنا النيتريت والنيترايت، السلفيت والسلفايت. لسه هناخد ايه؟ الفوسفات جروب، دي عبارة عن PO4 عندها valency of 3. اوكي، فاحنا كده اخدنا valency of 1 nitrate and nitrite، valency of 2 sulfate and sulfite،
واخدنا valency of 3 الفوسفات جروب. اوكي، وبرضو في عندي الفوسفايت، مش عارف الوايت بورد lagging، مش عارف ليه. anyways الفوسفايت same story PO3 3 negative. اوكي، يبقى انا عندي الفوسفات PO4 3 negative، الفوسفايت PO3 3 negative. Okay, just a single minus oxygen. Okay, and you can memorize phosphate, for example, and sulfate and nitrate, and nitrite, sulfite, phosphate is just the same structure, same valency, but minus a single oxygen. Okay, في إيه كمان عندنا؟ Okay, I think these are the ones that we're gonna be using the most. لو قابلنا أي radicals أخرى هنبقى نتكلم عليها. But I think these are the most important ones. Alright. هنتكلم دلوقتي عن two definitions. الchemical formula، وهي دي اللي احنا قاعدين نكتب فيها من بداية السيشن. represents number and type of atoms in one molecule. يعني لما اجي اقول لك حاجة زي CO2 انا استفدت ايه؟ استفدت number and type of atoms. التايب of atoms دي عندي oxygen وعندي carbon. عرفت ان هما الاتنين non metals لان انا عارف ان ده oxygen وده carbon. A number of atoms two oxygen atoms and one carbon atom in one molecule. Okay. The empirical formula shows the simplest whole number ratio of the different atoms present in a substance. دي مش هنتكلم عنها دلوقتي، لكن ببساطة يعني لو أخدنا مثلا ال C2H4، okay، الإيثين. ال C2H4 ده organic compound هنتكلم عنه بالتفصيل بعدين في الأورجانيك chemistry، بس خلينا ناخده بس as an example. ال C2H4 اللي أنا كاتبه دلوقتي ده، ال C2H4 ده chemical formula. okay، represents a number and type of atoms in one molecule. ممكن استخدمها علشان draw a structure للكومباوند بتاعي، لكن الامبيريكال فورميولا ما ينفعش استخدمها ان انا ارسم structure للكومباوند بتاعي. بمعنى انا علشان اجيب الامبيريكال فورميولا من الكومباوند اللي قدامي ده هعمل simplification، فهتبقى CH2. هتقولي طب مش احنا عملنا simplification لما جينا نتكلم عن الكربون دايوكسيد وقلنا ان ده valency of 4 والاكسجين كان valency of 2 وعملنا simplification؟ بس ده مختلف. الsimplification اللي بنعمله في inorganic compounds غير الsimplification اللي بنعمله في organic substance. اوكي، الامبيريكال فورميولا بيبقى عندي more than one compound بيبقى ليهم نفس الامبيريكال فورميولا، لكن بيبقى ليهم different chemical formula. فعلشان ما ندخلش في تفاصيل وما نتلخبطش هنتكلم عن الامبيريكال فورميولا later. اوكي، فخلينا بس نركز على الديفينيشن بتاع الكيميكال فورميولا دلوقتي، ان هي represents a number and type of atoms in one molecule. هنتكلم بقى دلوقتي عن ال equations for chemical reaction. في عندي 3 types of equations: ال word equation، ال balanced symbolic equation، وال ionic equation. ال word equation دي most likely for year core and year 9 students, right؟ دي غالبا بتيجي ب 1 mark وبتكتب فيها الايكويشن بتاعتك in words. بمعنى لو اخدت example زي ده sodium burns in chlorine to form sodium chloride، ده example. الانسر بتاعه للword equation هيبقى ازاي؟ بالطريقه دي، اكتب له الصوديوم، مش هرسم السيمبل بتاعه، plus chlorine، ادى الايرو بتاعي عليه الكونديشنز بتاعت الرياكشن، heating triangle represents heating. اوكي، وادى البرودكت بتاع الصوديوم كلورايد. اوكي، دي الورد equation. غالبا مش هتيجي لير 10. اوكي، في يير 10 بيطلب منه البالانسد symbolic equation and it goes without saying، بمعنى ان هو لو قال لك write the balanced equation يبقى انت عارف ان هي symbolic، مش هتكتب له word. اوكي، احنا خلاص هنبدأ بقى practice chemistry for how it really is، فانا مش هقعد اكتب words، انا هكتب الكيميكال symbols بتاعتي. دي غالبا بتيجي ب 3 marks. ال 3 marks بيتوزعوا ازاي؟ بيتوزعوا على الايكويشن، اوكي، والسيمبلز، وبيتوزعوا على البالانس، الكوريكت بالانس بتاعك، وبيتوزعوا على الستيت. اوكي، طيب هو لو ما طلبش مني ستيت، وهنتكلم عن الستيت دلوقتي، لو ما طلبش مني ستيت هتبقى الكويشن ده ب 2 marks. لو طلب مني الستيت يبقى الكويشن ده هيكون ب 3 marks. فانا دايما الايكويشن بتاعتي بالسيمبلز بتاعتها تبقى مظبوطه، البالانس بتاعها هيبقى مظبوط، وهندسكس a bunch of examples دلوقتي. الايونيك ايكويشن ده هنتكلم عليها في الالكتروليسيس، مش دلوقتي خالص. خلينا ناخد
example. أول example ده مثلا. أوكي. نروح بس للوايت بورد ونخلي بالنا من حاجة. البالانس it has no rules. بمعنى أنا مع الأسف ما أقدرش أقول لك rule معينة ثابتة fixed to balance any chemical equation. It depends on trial and error, right? By practice you'll master balancing. اوكي. فمفيش رول معينة ان انت تبالانس الايكويجن، وطبعا مش هتقعد تحفظ كل البالانس بتاع كل الايكويجنز اللي عندك. it's too much. اوكي. فانت هتتعلم ازاي تكتب وهتبالانس الايكويجن بتاعتك with ease يعني with trial and error. alright. انا عندي صوديوم burns دي ده الكونديشن بتاعتي الهيتنج التراينجل بتاعي in chlorine to form sodium chloride. اوكي. هذا الصوديوم اللي هيبرن with chlorine. انا هنا بكتب equation، فالكلوراين اللي هكتبه Cl2. ليه؟ لان ده equation انا بكتب التفاعل حصل ازاي how the reaction happened. انا بفاعل monoatomic metal اللي هو الصوديوم مع diatomic gas اللي هو الكلوراين. اوكي. الكونديشن بتاعتي هي الهيتنج presented by a triangle. فهيديني ايه؟ هيديني صوديوم كلورايد، ده البرودكت بتاعي NaCl. هل الايكويشن دي بالانسد؟ لا. طب انا عرفت انها منين انها مش بالانسد؟ انا عندي هنا 2Cl atoms 2 chlorine atoms. طلع لي في البرودكت كام كلورين اتوم؟ 1 كلورين اتوم. طيب يبقى انا يعني محتاج كام كلورين اتوم؟ 2 كلورين اتومز. انا هحط هنا 2. اوكي. طيب دلوقتي انا بقى عندي في البرودكت 2 صوديوم اتومز وانا مدخل في الرياكتنس 1 صوديوم اتوم. طب احل المشكله دي ازاي؟ احط 2 جنب الصوديوم وبعدين اتشيك الايكويشن بتاعتي بعد ما بخلص. انا عندي 2 صوديوم اتومز خرجوا 2 صوديوم اتومز، عندي 2 كلوراين اتومز خرجوا 2 كلوراين اتومز. اوكي. يعني ممكن حد يعني مش عارف هل يعني حد ممكن يفكر في هذا التفكير يعني ويقول لي ليه ما احطش هنا 2؟ يعني ده لا يمكن. مفيش حاجه اسمها كده in chemistry. مفيش حاجه اسمها ان انا يبقى عندي metal واعمله diatomic. that's not chemistry. اوكي. فمفيش حاجه اسمها كده. انا عندي ما ينفعش اغير في الكاركترستكس بتاعه الميتال. انا عندي ده ميتال مونو اتوميك فيفضل مونو اتوميك. اوكي. ما ينفعش اتحايل على الموضوع. انا ممكن اغير في الاماونت بتاع الصوديوم اللي انا حطيته، احط 2 moles اوف صوديوم، وهنتكلم عن المول وهنتكلم عن الاي ام يو والحاجات دي كلها دلوقتي، بس احنا خلينا بس نفوكس on balancing a chemical equation. اوكي. فانا ما ينفعش اغير في الكاركترستكس بتاعه الاتوم بتاعتي. خلينا نشوف another example. Aluminium reacts with oxygen. اوكي. هذا الألومنيوم. أنا بكتب الإيكويشن بتاعتي في الأول من غير أي بالانس خالص. أنا بكتب بس الرياكتنس والبرودكت اللي هيطلع. Aluminium reacts with oxygen. الأكسجين ده non-metal gas diatomic. Okay. Aluminium reacts with oxygen to form aluminium oxide Al2O3. أنا عرفت منين الستركشر أو الكيميكال فورميولا بتاعت الألومنيوم أوكسايد في جنب كده. right. add الألومنيوم وadd الأكسجين. ألومنيوم valency of 3 oxygen group 6 valency of 2 scissors way. يبقى الكومباوند بتاعي Al2O3. تمام. ننقل على اللي بعده balance الإيكويشن. طيب أنا عندي 2 aluminium atoms هروح أحط هنا 2 say إن أنا حطيت هنا 2 أهو. أوكي. وعندي 3 oxygen atoms. طب هعمل إيه هنا؟ يعني أنا هنا عندي أصلا 2 oxygen atoms هعمل إيه؟ أحط هنا 3 بقى عندي 6 oxygen atoms. فانا اعمل ايه؟ زي ان احنا بس هنمسح كل ده عشان ما نلخبطش الدنيا. لو انا حطيت هنا 2 جنب البرودكت الالومنيوم اوكسيد بقى عندي كام الومنيوم اتومز؟ 2 multiplied by 2 equals 4. يبقى انا عندي 4 الومنيوم اتومز. حط هنا 4. طيب وعندي كام اكسجين اتوم في البرودكت؟ ادي 2 multiplied by 3 oxygen يبقى عندي 6 oxygen atoms. اوكي. طيب انا عندي في الرياكتنت كام oxygen atoms؟ 2. طيب حط هنا 3 يبقى 3 multiplied by 2 يبقى انا عندي 6 oxygen. اوكي. يبقى تاني انا عملت ايه؟ غيرت في البرودكت بتاعي في الكميه بتاعت البرودكت بتاعي وبعدين مشيت ريفرسبلي في هذا الاتجاه يعني من البرودكت للرياكت. اوكي. ليه؟ لان البرودكت very complicated. يعني انا هنا عندي في الرياكتنس شويه اتومز مع بعض انما ده complicated compound. فغالبا هو اللي هيتحكم في البالانسنج بتاع
الإيكويجن بتاعتي. طبعا it's not fixed rule يعني، بس just an example. اوكي، فأنا عملت إيه؟ لو بقى عندي 4 aluminium atoms، اوكي ممكن أحط أنا هنا 4. طيب لو بقى عندي هنا 6 oxygen atoms، هحتاج الرياكتنس بتاعتي يبقى فيها 6 oxygen atoms، لأن يعني الأكسجين هيروح فين؟ هو لازم يطلع لي في البرودكت. يبقى 2 multiplied by 3 equals 6. 3 multiplied by 2 يبقى أنا عندي 6 oxygen atoms. اوكي، ده example عندي فيه atomic radicals. اوكي، كالسيوم هيدروكسيد. احنا نسينا نقول الهيدروكسيد في الراديكالز، بس احنا اتكلمنا عليها في الالكاليز. هي الهيدروكسيد عبارة عن OH. ثواني نطلع للراديكالز تاني. نطلع برضو، خلينا مع الراديكالز اللي ليها single negative charge، يعني نضيفها معاهم. هذا الهيدروكسيد OH، هذا ال OH وعليها negative charge. very simple. اوكي، وهي دي نفس ال OH بتاعت البيز بالمناسبة، يعني هي ما اتغيرتش، هي نفس ال OH. اوكي، هيدروكسيد. لو في حاجة تانية بقى نبقى نزودها. اوكي، هو انا نسيت التفاعل كمان. calcium hydroxide reacts with nitric acid. اوكي، ده الكالسيوم hydroxide CaOH2. اوكي، just for the sake of time مش هنقعد بقى نكتب هي كانت منين. we explained it earlier. وانا نسيت السؤال تاني. nitric acid. اوكي، ده ال HNO3 nitric acid. هو ما ذكرش ال conditions بتاعت ال reaction، ف it's okay يعني. هيديني ايه؟ ده تفاعل acid base by the way. انا عندي ده البيز كالسيوم هيدروكسيد وده الاسيد. انا هعمل ايه؟ هعمل exchange في radicals، بمعنى ان هيبقى عندي كالسيوم نايتريت. ثواني بس امسح ده عشان هنحتاج نعمل البالانسينج، عشان يبقى في مكان اكتب فيه. ده الكالسيوم نايتريت اهو. calcium valency of 2, nitrate valency of 1, scissors way, you know, and water H2O. water. okay, HNOH. ماشي، نجرب كده نابلاي نفس الرول بتاعتنا. نبالانس ال most complicated compound الأول، اللي هو البرودكت بتاعي اللي هو الكالسيوم نايتريت. اوكي، أنا عندي كام كالسيوم اتوم؟ 1 calcium atom. طب نبص in between the brackets. أنا عندي 6 oxygen atoms. اوكي، طيب في عندي كام أكسجين اتوم هنا؟ ده 2 oxygen atoms، لأن أنا هعمل multiply أو هعمل distribution لل 2 دي على ال number of atoms in between the brackets. فأنا هنا عندي 2 hydrogen و 2 oxygen. اوكي، طيب وهنا عندي كام أكسجين؟ 3. 3 plus 2 equals 5. طيب I need how many؟ 6. طيب يبقى بلاش الأكسجين دلوقتي. اوكي، خلينا نبعد عن الأود numbers شوية. عندي كام نيتروجين؟ عندي 2 nitrogen atoms. طيب لو أنا حطيت هنا 2، اوكي، يبقى أنا عندي هنا ده 2 hydrogen plus 2 hydrogen، يبقى أنا عندي 4 hydrogen atoms. اوكي، ده في الرياكتنس. انا بجيب السمشن بتاع النمبر اوف reactants كلهم، مش بمسك reactant لوحده. لا، انا عايز النمبر اوف هيدروجين في reactants كلها، ولازم النمبر اوف reactants او النمبر اوف atoms في reactants يساوي النمبر اوف atoms في الايه البرودكت. بمعنى ان انا هنا عندي 2 hydrogen atoms وهنا عندي 2 hydrogen atoms، يبقى انا عندي في reactants كلها 4 hydrogen atoms. يبقى لازم في البرودكتس كلها يبقى عندي 4 hydrogen atoms كمان. وده البالانسنج بتاع الايه الايكويجن، هو ده اللي انا بحاول اوصل له. وبطبق نفس الموضوع على الكالسيوم وعلى النيتروجين وعلى الاكسجين. اوكي، لازم كل الاتومز تبقى same number in reactants same number in products. طيب احنا قلنا عندنا 4 hydrogen atoms في reactants، اخليهم 4 في البرودكت، هقدر امultiply هنا by 2. اوكي، بقى انا كده عندي 2 oxygen atoms هنا، 2 multiplied by 1 oxygen، وهنا عندي 6 oxygen atoms. 6 plus 2 equals 8. طيب لو جيت بقى ابص على البالانس بتاع الايكويشن كلها، اتاكد ان هي كده بالانسد ولا انا لسه محتاج اعمل any modifications. ابص على الرياكتنس 1 calcium 1 calcium، يبقى calcium check. عندي هنا 2 oxygen atoms plus 2 multiplied by 3 equals 6، يبقى أنا هنا عندي 6 oxygens وهنا عندي 2 oxygens، اجمعهم على بعض يبقى انا عندي 8 oxygen atoms. ده في ايه؟ في reactants. اوكي، في البرودكت 2 multiplied by 3 equals 6 oxygen atoms، وهنا 2 multiplied by 1، خلي بالنا ان هنا في 1 بس احنا ما بنكتبهاش،
2 دي بتاعت الهيدروجين. 2 multiplied by 1 equals 2، يبقى هنا plus 2، يبقى أنا هنا عندي كمان إيه 8 oxygen atoms، يبقى كده الأكسجين check. طيب عندي هنا 2 hydrogen atoms plus 2 hydrogen atoms، يبقى أنا عندي 4 hydrogen atoms. في البرودكت 2 multiplied by 2، يبقى أنا عندي 4 hydrogen atoms، يبقى كده الهيدروجين check. عندي 2 nitrogen atoms and 2 nitrogen atoms كمان في الرياكتنت، يبقى كده النيتروجين check. يبقى كده الإيكويشن بتاعتي is balanced. اوكي طيب جزء كمان هنتكلم عليه وهو الستيت سيمبل. احنا اتفقنا ان الايكويشن بتاعتي او الكويشن بتاع the equation ممكن يبقى ب 2 ماركس او ب 3 ماركس على حسب هو هيطلب منك الستيت سيمبل ولا لا. ايه هو الستيت سيمبل؟ الستيت سيمبل ده سيمبل بيعبر لي عن الستيت اوف ذا كومباوند من اسمه، يعني هل الكومباوند solid ولا جاز، liquid، aqueous، الحاجات دي كلها. الجاز السيمبل بتاعها G small، solid S small برضو، الاكويس AQ both of them are small، والliquid L small. اوكي طيب انا بعرف منين اذا كانت السبستنس بتاعتي دي solid ولا liquid ولا gas؟ by experience. اوكي يعني طول ما احنا ماشيين في المنهج هنقابل equations هنعرف من خلالها اذا كانت السبستنس دي gas ولا liquid ولا aqueous ولا ايه. يعني ايه aqueous؟ يعني dissolved in water. بمعنى انا لو عندي حاجة زي السلفوريك acid H2SO4 ده can exist in two forms أو two states sorry. ممكن يبقى concentrated، في الحالة دي هيبقى liquid. أوكي وممكن يبقى diluted، في الحالة دي هيبقى aqueous. أوكي some reactions require concentrated sulfuric acid while others require diluted sulfuric acid. اوكي بعمل dilution ازاي؟ ان انا بضيف water drop by drop للسلفوريك acid. اوكي يبقى الستيت سيمبل قلنا هناخدها طول ما احنا ماشيين في الكوريكولم بتاعنا. خلينا بقى نتكلم عن اخر حاجة في التوبيك ده. طبعا في part 1 من التوبيك ده احنا لسه هنتكلم بقى عن more advanced stuff and definitions and calculations for year 10. Okay بس if you are a year 9 student all of this is for you, right? relative atomic mass أو ال AR اتكلمنا عنها قبل كده في التوبيك بتاع الatoms elements لما كنا بنتكلم عن الisotopes. The average mass of the elements isotopes relevant to an atom of carbon 12. يعني ايه الكلام ده؟ نروح بس للوايت بورد. لما جم عايزين يعملوا سكيل يعرفوا بيه الويت بتاع الاتومز عملوا ايه؟ قالك انا عندي الهيدروجين 1 عنده 1 proton 1 electron and it's the lightest element ever. اوكي فانا هاخد الهيدروجين ده كستاندرد هكمبير all elements to it. بمعنى لو انا عندي الهيليوم عايزه related to hydrogen هقوله ازاي؟ الهيليوم 2 فانا هقول ان انا عندي الهيليوم ده equals 2 hydrogen atoms أو the mass أو weight of 2 hydrogen atoms. أوكي لو قلت مثلا الأكسجين 6 يبقى أنا عندي 6 hydrogen atoms. أوكي بعد كده قال لك لا إحنا ما عادش هينفع نستخدم الهيدروجين for many reasons مش علينا. أوكي طب هنستخدم إيه بداله؟ الكربون. اشمعنى الكربون؟ برضو مش علينا اشمعنى الكربون بدل الهيدروجين؟ وفي أسباب كتير والسوليد مونو اتوميك يعني في أسباب كتير أوي بس هي مش علينا. قال لك احنا هنستخدم الكربون 12 ده وهنحاول ان احنا نرجعه برضو للهيدروجين in a certain way بحيث ان احنا ايه ما نبقاش غيرنا الميثود بتاعتنا. بمعنى يعني احنا عايزين نرجع للهيدروجين برضو بس احنا هنستخدم الكربون. I know it might sound like a lot but you'll get it, just hold on. لو انا عندي الهيدروجين 1 والكربون 12 ازاي احط equal sign ما بين الاتنين؟ هحط 1 over 12 يبقى كده انا عندي 12 دي مع 12 دي يبقى انا عندي 1 كربون ايه 1 هيدروجين right. فانا هعمل نفس الموضوع ده مع كل الايه الاتومز.
بس قال لك دي طويلة قوي ان انا اكتب 1 over 12 of carbon equals 1 hydrogen، فالموضوع صعب قوي. فاحنا هنحتاج نستخدم another unit سموها ال AMU أو ال Atomic Mass Unit. فالatomic mass unit عبارة عن ال mass of a single hydrogen atom أو ال mass of 1 over 12 of carbon 12. أوكي، فهي دي ال AMU اللي احنا هنبدأ نستخدمها واحنا بنتكلم عن ال atomic mass أو relative atomic mass. أوكي، I hope that you got this part. خلينا نكمل وناخد ال examples بتاعتنا. قبل بس ما نروح للإكزامبلز سريعا هنريكاب بس تعريف ال AR أو إزاي نحسب ال Relative Atomic Mass. أنا بيبقى عندي ال Isotopes ليها Abundance Percentage مختلفة عن بعضها. يعني الكلورين مثلا 35 في ليه Isotope 35 وليه Isotope 37. أوكي، كل واحد فيهم موجود in a different percentage. فانا هحسب ازاي relative atomic mass، يعني ازاي وصلت في الاخر، لان في البيريودك تيبل بتاعي بلاقي ان الكلورين مكتوب الماس بتاعته 35.5. ازاي وصلت لده؟ هي دي relative atomic mass. وصلت لها بالطريقه دي ان انا جبت الاباندنس بتاع الايزوتوب 1 اللي هو الايزوتوب كان 35 و multiplied by الاتوميك ماس في ايزوتوب 1 اللي هي 35 بلس الاباندنس percentage بتاعت ايزوتوب 2 اللي هو ال Cl37 البرسنتج بتاعته انا مش فاكر كام بالظبط multiplied by الاتوميك ماس بتاع الايزوتوب 2 اللي هي 37 وبعدين بديفايد by 100 لان احنا شغالين على percentage. اوكي، طيب لو انا مش شغال على percentage زي الاكزامبل اللي قدامنا ده، بيقول لي element Y has only two different types of atoms present in an element Y is shown اللي هما ال Y35 وال Y37. الريشيو بتاعتهم هي 3 ratio 1 3 ratio 1 respectively، يعني 3 لل Y35 وال 1 لل Y37. Calculate the relative atomic mass of element Y to one decimal place. اوكي، هابلاي نفس الرول بتاعتي عادي خالص. انا عندي ال AR تبقى equal to ال abundance، بس انا هنا ما عنديش percentage، انا عندي ratio. فانا هستخدم الريشيو الريشيو اللي عندي للايزوتوب الاول اللي هو 35. الريشيو بتاعته 3، يبقى ده 3 multiplied by 35 بلس الريشيو بتاعت الايزوتوب التاني y multiplied by الماس بتاعته اللي هي 37 divided by كام بقى 4. جت منين السمشن بتاع الريشيو؟ اوكي، السمشن بتاع الريشيو. وبالمناسبة لو جيت ترجع للرول التانية هتلاقي ان هي نفس الفكرة بالظبط. يعني انت لو جيت تجمع الاباندنس برسنتج بتاعت ايزوتوب 1 على الاباندنس برسنتج بتاعت ايزوتوب 2، ولو في عندك ايزوتوب 3 مثلا قعدت تجمعهم كلهم هيطلع لك في الاخر 100. فهي نفس الفكرة بالظبط. اوكي، same idea. بس انا هنا ما عنديش percentage فانا بجمع الريشيو بتاعتي هيطلع في الاخر 35.5 AMU، هي دي اليونت بتاعتي. اوكي، طيب اخر حاجة فعلا يعني هنتكلم عليها في التوبيك ده هي ال relative molecular او formula mass. طيب هو which one is most accurate، الفورميولا ولا المولكيولر؟ الفورميولا. ليه الفورميولا؟ لأن أنا أقدر أطبق الرول دي على ionic compound، على حاجة زي ال NaCl. وال NaCl عبارة عن compound ionic compound it's not made of molecules. احنا اتفقنا على الجزء ده واحنا compare between ال ionic and covalent compounds. وإن ال ionic compounds are made of electrostatically attracted ions positive and negative, right? while the molecules are made of uncharged molecules. فأنا ما ينفعش أقول إن أنا عندي molecule من ACL. فبالتالي ال most accurate هي ال relative formula mass. أوكي؟ لكن لو جالك في الامتحان وقال لك relative molecular mass مفيش مشاكل، يعني نفس الرول بالظبط. بس احنا بنتكلم which one is most accurate. طيب ال definition بتاعها هي sum of relative atomic masses of all atoms present in one molecule. اوكي، طيب هناخد بقى شوية examples. فيا ريت يبقى قدامنا ال periodic table ويكون قدامنا معانا calculator. اوكي، ال HCl لو احنا رجعت لل periodic table يبقى هنفضل طالعين نازلين. ال periodic table فين؟ اهو، ادي الهيدروجين 1 1 فسي ان ده مثلا الاتوميك ماس. اوكي، كلورين جروب 7 right.
عندنا two numbers 17 and 35.5. هناخد أنهي واحد؟ اتفقنا احنا هناخد ال 35.5. ال large number هو ال molecular mass، لكن ال smaller number هو ال proton number. اوكي، يبقى أنا عندي 1 and 35.5. عشان أحسب molecular formula هجيب 1 plus 35.5 equal 36.5. يبقى هي دي ايه؟ الموليكولار فورميولا ماس بتاعة الهيدروجين كلورايد، اوكي، او الهيدروكلوريك اسيد على حسب هو جاز ولا ليكويد. طيب الكالسيوم بروميد، الكالسيوم بروميد لو طلعت البريودك تيبل هلاقي ان الكالسيوم عنده atomic mass of 40 والبرومين عنده atomic mass of 80. طيب هي ال 2 دي جت منين؟ جت من ان انا عندي 2 برومين atoms، فانا عندي السنجل برومين اتوم has a mass of 80. انا عندي البرومين الواحدة ليها mass of 80 AMU، فانا عندي منها كام؟ 2. انا هضرب 2 multiplied by 80. احاول قدر الامكان ان انا اكتب ال number of atoms وبعدين اكتب الماس علشان ما انساش انا عندي كام اتوم. تمام، فيطلع 200 AMU. الكالسيوم نيتريت ده a little bit more complicated. الكالسيوم اتفقنا ان هو 40، اوكي، بلس انا عندي كام نيتروجين اتومز؟ 2 نيتروجين اتومز. ده ionic compound ماشي، بس في راديكال، في راديكال اللي هو النيتريت راديكال. اوكي، مفيش اي مشكله، انا شغال على نفس الرول بتاعتي. انا عندي كام نيتروجين؟ 2 اهي، يبقى ده 2 بتاعتي multiplied by الماس بتاع النيتروجين اللي هي ال 14. تمام، طيب عندي كام اكسجين اتوم؟ 2 multiplied by 3 equals 6. والماس بتاعت الاكسجين لو رجعت للبريودك تيبل هتلاقيها 16. اوكي، على الكالكوليتر هيطلع لك 164 atomic mass unit او AMU. اوكي، كده احنا وصلنا لنهاية التوبيك 1 للستايكيومتري لجريد 9. هو كده خلص، كده الستايكيومتري for grade 9 is done. كده part 1 من الستايكيومتري for year 10 is also done. Thank you so much for watching. All the materials, the notes, the classified, everything, you'll find them in our Telegram group. You'll find the link in the description. Don't forget to, leave a comment, like the video, and share it with your friends. Subscribe to the channel. Much appreciated, and I'll see you in the next one. Take care.